السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بك يا صديقي في فيديو جديد من 2024. النهاردة يا صديقي هنشرح ازاي نحرك الموتوسيكل او الفيسبا اللي قدامنا دي، ازاي نحركها بشكل احترافي زي ما كان في البروجكت بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده. اول حاجة يا صديقي احنا بينزل معانا الملف لما بننزله من على فريبك بينزل معانا بالمنظر ده، وطبعا زي ما احنا عارفين لما بنفتح الملف على الانستريتور بيظهر معانا برضو بالشكل ده. ولكن يا صديقي هنعرف دلوقتي ازاي نغير ونظبط نجهز المشهد عشان نحركه. تمام. اول حاجه يا صديقي انا عايز اخلي اولا المشهد عندي هنا مش نفس المقاس من المشهد اللي انا عايز اشتغل عليه. انا طبعا المشهد الاساسي انا بشتغل على مقاس 1920 في 1080، ولكن هنا ده مش المقاس اللي انا عايزه، يعني ده مش مقاس 1920 في 1080. ففي البدايه يا صديقي اول حاجه بتبدا تعمل فايل، تعمل نيو فايل من هنا. تمام. بعدين تنزل فايل 1920 في 1080 يكون حاجة على مقاس البروجكت اللي انت هتشتغل عليه اصلا في الاساس، وبعدين تعمل كرييت. فبالتالي هيفتح لك بانل جديدة مقاسها 1920 في 1080. فطبعا عشان نصغر ونكبر بالشكل ده انت بتضغط الت وبتحرك السكرول بتاعت الماوس، لو انت ما تعرفش يعني المعلومة دي. تمام. طيب بعدين بروح بجيب البانل الاولى من هنا، وبعدين ببدأ احدد كل الليارات بتاعتي بالشكل ده، وبعدين هعمل كنترول سي، وبعدين اضغط على البانل الجديدة واعمل كنترول في. تمام. وبعدين ابدا اظبط المقاس بتاعها كده يا صديقي، طبعا وانت ضاغط شيفت، لان انت لو ما ضغطتش شيفت هيبدا المقاس يبوظ معاك زي ما انت بالشكل اللي انت شايفه ده. فبنضغط شيفت وبعدين نبدا نكبر، وبعدين نسحبها في النص كده شويه، وبعدين شيفت ونسحب بالماوس، برضو شيفت ونسحب بالماوس. تمام. بس كده يا صديقي كده المشهد تمام معانا. بس احنا عايزين المشهد ده يكون فيه الفيسبا او الموتوسيكل ده بس. فبالتالي هفتح البانل اللي اسمها لير، ولو ما لقيتهاش موجوده هنا هتبدا تجيبها من الويندو، هتلاقيها موجوده هنا اهي. تمام. تبدا تفعل او F7 اللي هو الاختصار بتاعها. تمام. هبدا افتحها كده، وبعدين هحدد كل الليرات دي بالشكل ده، وبعدين همسح كده. مش عايز بس غير اللير بتاعت الموتوسيكل، وده طبعا عشان احنا بس هنحرك الموتوسيكل. لو انت اي مشهد تاني تبدأ تفصل المشاهد بتاعته زي ما احنا هنعرف نفصل زي الموتوسيكل ده برضو دلوقتي. تمام. ثانيا انا دلوقتي بتبدأ انت هتحدد الحركة اللي انت محتاجها دلوقتي. انا اولا عايز العجل يكون في لير، كل عجلة من دول في لير لوحدها بحيث انها ايه هتتحرك معانا. تمام. فبالتالي هعمل 2 لير، بتعمل نيو لير من هنا، بعدين هفتح البانل بتاعت الموتوسيكل بالشكل ده، وبعدين هبدأ احدد العجل بتاعي فين. العجل بتاعي هنا اهو. تمام. عجلتين اهو. هبدأ اسحب اول واحدة واطلع بالشكل ده لحد فوق. تمام. طبعا بالشكل ده. وبعدين هسحب التانية نفس الطريقة، وبعدين ابدأ احطها كده. تمام. طبعا دي الطريقة التقليدية والسهلة جدا يعني. بعد كده هبدأ يا صديقي احدد الاتنين واسحبهم كده تحت الموتوسيكل بحيث انهم يظهروا معانا زي ما كانوا موجودين. تمام. طبعا لو خفيتهم كده بص في برضو جزء لسه ما خدناهوش اهو، عشان برضو ايه ما ترجعش تلاقي حاجه انت سايبها زي ما احنا لقينا كده. تمام. فطبعا هتبدا تمسك هي الحته دي اللي مفقوده اهي، الحته دي اللي ناقصه تبدا تنزل تحت كده، وبعدين تحطها في اللير اللي هي اخيره دي. تمام. فبالتالي لو جيت تشغل كلها كل العجله كلها مع بعضها. تمام. طبعا العجله التانية برضو مش ناقصها اي حاجه، بس كده. تمام يا صديقي. انا اعتقد انا عن نفسي مش محتاج اي حاجه من المشهد، على حسب بقى انت هتحرك المشهد برضو ازاي، انت بتظبطه على اساس كده. تمام. طبعا برضو عايزين نغير. طبعا احنا لو عايزين نغير الوان المشهد ده ماشي، فبالتالي انا ببدا اجيب الالوان بتاعت البراند بتاعتي. يعني انا مثلا الوان البراند بتاع الشركه اهو، ببدا انزله بالشكل ده. تمام يا صديقي. وبعدين ببدأ اختار انا مثلا عايز الحاجة دي يكون لونها اللي هو مثلا، طبعا انا عشان تحدد كل جزء من الموتوسيكل لوحده بتبدأ تختار الماوس اللي هو ده مش الماوس التاني اللي هو ده. تمام. وتبدأ تحدد بالشكل ده كده اهو. حدد كده كمان، وده كمان، وده كمان. تمام. وبعدين هنبدأ نمسك دي ونعمل كده. فبالتالي احنا غيرنا كل الوان الحاجة على لون البراند بتاعنا. لسه فاضل لنا كمان نجيب برضو الماوس ده تاني، واللون اللي غامق اللي هو نفس الدرجة بس غامق شوية.
ماشي. في حاجة تانية اعتقد لا، كده تمام. ممكن نحط نفس اللون وبعدين نغمقه شوية، نفتح كده ونغمقه بالدرجة دي بس. ثواني، اعتقد كده ممتاز. خلينا نكبر كده ونشوف. دي محتاجة تغمق شوية. تمام. اعتقد لا، ثواني. دي هنخلي لونها غامق بالشكل ده بالظبط. تمام. وبرضو دي برضو نجيب الماوس تاني، دي هنخلي لونها برتقاني. تمام. واللي فوق هيبقى لونها غامق. طبعا انا بشتغل معاك بشكل بدائي جامد عشان تبقى عارف تشتغل. ممكن كمان نغير الالوان اللي هي دي، واللون ده وده وده ممكن نغيرهم للون الغامق ده بالشكل ده. كده اعتقد الدنيا ظبطت معانا اكتر. تمام. طبعا برضو ممكن اللي هي الجزمة بتاعت الشخص عشان برضو يبقى كل حاجة مظبوطة بالشكل ده، وبعدين نختار نفس اللون ده. تمام. بس يا صديقي، بس كده كده تمام اوي. بس عايزين نعمل حاجة بس واحدة عشان نقدر نشوف نلاحظ ان العجل بيلف، لان انا لو خدت العجل زي ما هو كده وخليته يلف هناك مش هيبان معايا انه يلف. هبدأ اخد بس اللير اللي هي فيه لير هنا باينة نص اهي. لا مش هتنفع دي. ثواني ثواني معلش. في لير هنا فوق اهي، ايوه اللي هي النص دي. تمام. هبدأ اخدها واغير لونها بالشكل معايا ده، او هخليها مثلا باللون، ممكن نخلي اللون ده ونفتحه شوية او نغيره شوية نخليه مش زي نفس اللون ده. ممكن نخليه غامق كده اعتقد. مفيش مشكلة. لا خلينا شكله رخم كده شوية. ممكن نخليه برضو ايه مش غامق اوي يعني. بس كده تمام. بس يا صديقي برضو هناخد اللي ورا برضو هنخليه نفس اللون ده كده. تمام. بس يا صديقي تمسح الالوان بتاعتك، وبعدين هنبدأ نحطه في النص. تمام. بس كده يا صديقي، كده احنا خلصنا الجزء بتاع تفكيك العنصر وتغيير الوانه على حسب الوان البراند بتاع الحاجه اللي انت هتشتغل عليها. تمام. بعد كده هنبدأ ناخد الفايل نعمله سيف از، وبعدين يا صديقي هنبدأ نحطه في الفايل بتاع البروجكت اللي احنا شغالين عليه. تمام. هنسميه الموتوسيكل. ماشي. وبعدين هنعمل سيف عادي جدا. تمام. انوه عن حاجه كده تحصل الفتره الجايه، اللي حابب يشترك فيها هتبقى حاجه جامده جدا وهتفيد كل الناس اللي مهتمه بالموشن، وبالذات الناس اللي لسه بتبدا في المجال. وهو ان انا هبدا في كورس اونلاين ان شاء الله هيبدا من بدايه شهر 2. فباذن الله يا صديقي انا هسيب رقمي في الديسكريبشن تحت، واللي حابب يشترك او يستفسر عن الكورس يتواصل معايا على الرقم ده. والكورس عايز اقول لك الكورس ان شاء الله باذن الله اللي هيحضر معايا الكورس هيطلع بنتيجه مبهره. غير كده كمان ان انا مش بس الموضوع بيتوقف على اننا بناخد الكورس وبس، لا ده بيبقى فيه متابعه بعد الكورس كمان، واي اسئله واي حاجه ممكن تسالني فيها هجاوبها لك، لدرجه ان احنا اي حاجه ممكن تقف معانا ممكن اعمل لك في فيديو شرح بحيث ان ترجع لها في اي وقت تحتاجه. وطبعا الموضوع هيبقى لذيذ جدا اللي حابب يشترك او يستفسر. وطبعا الموضوع مبلغ رمزي جدا مقارنه بالكورسات اللي الناس بتعملها هنا على اليوتيوب او ايا كان. واحنا كمان مش بنشتغل بس على الافتر افكت، لا بل احنا هنعرف احنا محتاجين ايه من الانستريتور ومحتاجين ايه من البريمير عشان نبقى موشن جرافيك ونبدا ناخد بدايه الطريق. فيا صديقي لو حابب تشترك في الكورس تواصل معايا على الرقم اللي في الديسكريبشن، وبرضه هحطه لك على الشاشه دلوقتي عشان تبدا تتواصل معايا عليه. وبعدين هبدا انزل اللير اللي انا لسه عامل لها سيف. هبدا انزل الملف الانستريتور اللي انا لسه عامل له سيف هنا. تمام. نسميه الموتوسيكل. وبس اهم حاجه في اوبشن لازم تعمله الاول، لو انت دخلت الحاجه من خلال البروجكت اللي هو هنا البانل دي. تمام. بتبدا تحدد وانت بتنزل اللاير، تبدا تحدد كومبوزيشن لاير سايز.
تمام. دي حاجه مهمه جدا، لان ديت هي اللي بتقول لك انت كده بتقول للبرنامج افتر افكت ان انا عايز الملف ده بالفولدرات اللي جواه، يعني بكل لير جواه. لكن لو ما غيرتش الاختيار ده فهو هينزل لك المشهد سوليد من غير اي تفصيل، اكنك انت ما عملتش اي حاجه. تمام. فانت لازم تحدد كومبوزيشن لاير سايز عشان ينزله لك متفكك. تمام. بعد كده تعمل امبورت، فبالتالي بينزل لك متفكك زي ما انت شايف كده، بينزل لك الملفات بتاعتك اهي. تمام. والملف الكومبوزيشن بتاعك اهو. فاحنا هنبدا ننزل الكومبوزيشن بتاعنا بالشكل ده. تمام. طبعا الكومبوزيشن بتاعنا زي ما انت شايف 1920 في 1080 زي ما احنا حددناه هناك في الاول. بعد كده يا صديقي بنبدا ننزل باك جراوند، فهبدا احدد البانل الزرقاء دي، ده اختصار برضو هيفيدك. تحدد البانل اللي فيها الفيو. تمام. وبعدين هتعمل كنترول وتضغط ضغطتين هنا، فبالشكل ده هينزل لك على طول شيب بمقاس هينزل لك شيب بمقاس الكومبوزيشن بتاعك بالظبط. ولكن انا كنت عامل في اخر حاجه عملتها كنت عامل ستروك وكده، فهنخلي الستروك كده صفر، مش محتاجين منه اي حاجه. وهنبدا ننزل اللاير بتاعتنا دي تحت الموتوسيكل، بس هنبدا نغيرها. فطبعا هضطر ان انا انزل برضو الوان البراند بتاعي معايا هنا عشان برضو هستخدمها احتاجها. تمام. فهبدا انزل الصوره بتاعتي كده، طبعا هي بتبقى ظاهره معايا هنا، فانا عايز اغير لون الكومبوزيشن. تمام. فهفتح الالوان كده وبعدين اختار اللون بتاعي من هنا كده بالشكل ده، او هختار اللون ده مثلا، بس عشان احنا مختارين فيه حاجات من شكل الوانها كده فانا هختار اللون ده. تمام. فهيبقى معانا الشكل بتاع الموتوسيكل النهائي بالشكل ده. طيب تعالى بقى يا صديقي نبدأ نحرك. طبعا انا هقفل البانل بتاع اللاير بتاعت الباك جراوند لان مش محتاجها في اي حاجه. تمام. وبعد كده هخش جوه الكومبوزيشن بتاع الموتوسيكل. تمام. اول حاجه يا صديقي هبدأ اعملها عشان الدنيا تظبط معايا، هي ان انا هحرك العجلتين بتوعي. يبقى نفتح مثلا الروتيشن. تمام بالشكل ده. وبعدين نعمل ار روتيشن، نعمل كي فريم في البدايه، وبعد 12 فريم كده نعمل او خلينا مثلا بعد ثانيتين على حسب سرعة الموتوسيكل اللي انت عايزها عاملة ازاي، وعلى حسب مدة المشهد بتاعك هيبقى قد ايه. وبعد كده بتبدأ يا صديقي تعمل الكي فريم التاني، وفي البداية هنا هنخلي ده صفر، وفي النهاية عند الكي فريم التانيين كده هنخلي دي 1 ودي 1. تمام. فبالتالي تعال نشوف كده الحركة. تمام يا صديقي، عاش جدا، الحركة شكلها ممتاز جدا جدا جدا. تمام. بعد كده يا صديقي بعد ما نخلص الحركه بتاعتنا دي هنبدا نربط الليارين من خلال اللينك هنا، بيرنت اند لينك اللي هي فوق دي. ولو مش موجوده عندك او مش ظاهره فانت هتبدا تغيرها من توجل سويتش من تحت من هنا هتلاقيها ظاهره معاك. هتبدا تحدد الليارين زي ما انت شايف كده، وتبدا تسحب الحلزون ده البيرنت دي على اللير الاولى اللي هي لير الموتوسيكل، بحيث ان احنا لو حركنا الموتوسيكل دلوقتي العجل هيبقى ماسك في نفس مكانه. فانا هبدا اعمل بوزيشن للموتوسيكل. تمام بالشكل ده. خليها مثلا في 12 فريم، عايزه يبقى كان بره خالص. او شوف زي ما انت شايف، بص العجل اكنه مش مفصول عن الموتوسيكل، وبالتالي بعد كده دخل جوه. تمام اهو. بس خلينا مثلا نشد دي لحد هنا كده بس يا صديقي. اعتقد لا، خلينا مثلا لحد ثانيتين عشان برضو العجل بيقف عند الثانيتين. تعالى. ممتاز جدا جدا يا صديقي، حركته جامده جدا وبسيطه وسهله جدا. تمام. طيب دلوقتي في تريكايه انا برضو كنت عاملها في المشهد التاني. في حاجتين كنت عاملهم في المشهد اللي هو الاساسي بتاع البروجكت عايزين نعمله، وهي ان انا اخلي الموتوسيكل كان بيشب وبعدين ينزل، والدخان اللي بيبقى ورا الموتوسيكل من ورا. تمام. فخلينا الاول نعمل حركه ان هو كان شابب، وده بتعملها يا صديقي برضو من خلال الروتيشن. هفتح الروتيشن بتاع الجسم الموتوسيكل نفسه، وهعمل خلال ال 12 فريم او الثانيه الاولى بدل هو مدته ثانيتين ان هو كان رافع لفوق كده. بس في حاجه يعني في غلطه ممكن نحاول نصلحها، مش عارف هتنفع ولا لا، بس هنحاول نصلحها يعني. وهي ان انا المفروض كنت اعدل على الانكر بوينت بتاعتي في البدايه، فمعلش هنلغي الكي فريم دي خالص بالشكل ده.
وبعدين هبدأ اعدل على الكي فريم. انا عايز الكي فريم بتاعتي تبقى عند السنتر بتاع العجلة اللي ورا بالشكل ده. وبعدين هنبدأ نعمل الكي فريم بتاعتنا تاني، والكي فريم بتاعت الروتيشن عايزها تخلص عندي ثانية، والكي فريم بتاعت البوزيشن هتخلص عندي ثانيتين. تمام. وعايز الموتوسيكل يبدأ ان هو بعد ثانيتين يكون موجود معايا في المكان ده. تمام. وفي الاول انا عايز الموتوسيكل بتاعي يكون رافع حصان بالشكل ده، فبالتالي لو جينا نشغل، تمام، عايزين نرفعه اكتر بالشكل ده. ماشي. وممكن نسرعه ونخليه مثلا، نسرعه اكتر شوية، نخليه هنا كده. تمام. اتفرج. اعتقد شكله كده ممتاز. برضو ممكن نعدل فيه شوية حاجات كده اقولك عليها دلوقتي. ثواني بس، عن ايه، هنشوف الحركة كذا مرة كده، نشوف الدنيا ماشية ازاي. اول حاجة انا هسرع سرعة العجل بتاعي شوية. هعمل يو هنا، وهاجي هنا اخلي العجل ده سريع شوية. ممكن اخلي دي ممكن اخلي دي كمان لفة ونص، لفة ونص. واخلي دي مثلا لفة وربع، ودي 180. تعال نشوف كده. تمام. احنا عايزين بقى يا سيدي، عايزين نتحكم في العجل ده في حاجة. عايزين العجل يبقى سريع جامد، ولما الموتوسيكل ينزل على الارض العجل يبقى بطيء. تمام. فبالتالي انا هخلي هنا، هخلي ده واحد هنا، وده واحد هنا. تمام. فبالتالي السرعة تبقى معايا عاملة كده في البداية. اول ما ينزل هنا هيبقى بطيء. خلينا نيجي هنا كده، ده هيبقى صفر، وده هيبقى صفر. تمام. خلي ده صفر برضه عشان نبدأ نظبط الحركة من البداية. هو هنا هيبقى كام؟ وده برضه خلينا صفر، ودي خليها صفر. تمام. احنا عايزينه هنا يبقى لفتين، يعني لأ، خليها مثلا واحد، وهنا 180، وهنا برضو واحد، وهنا 180. تمام. فتعالى كده نشغل. وبرضو هنعمل حركة اللي هي الايزي ايز بالشكل ده، وهنبدأ نصغر شوية دول كده بحيث انه يبقى سريع. هنا كده شد دي. تعالى نشغل. شكلها ممتاز جدا. وطبعا هنظبط حركتنا برضو على حسب الشغل بتاعنا عامل ازاي. يعني انا ممكن برضو هنا اطلع في البوزيشن اللي فوق بتاع الموتوسيكل نفسه، واخلي الموتوسيكل قريب شوية في البداية بحيث انه يبقى عامل كده بالشكل ده. اعتقد شكله ظبط شوية. ممكن بقى كمان نضيف عليه، هنضيف طبعا الايزي ايز هنا او الاف 9. شوف كده. طبعا يا صديقي الجرين سكرين تبدأ تنزله معاك، وبعدين بتنزله تحت الموتوسيكل بالشكل ده. وبعدين هنبدأ نكبره كده بالحجم الكافي. خلينا نسحبه كده عشان تقلب اي لير، يعني تبقى العكس ولكن بنفس كل حاجة. فانت بتعمل ترانسفورم، تعمل فليب هوريزونتال بالشكل ده، فهي كده بقت اتعكست بالشكل تماما. طيب ازاي نشيل الجرين سكرين؟ هتبدأ يا صديقي تجيب الايفكت عند بريسيتس، وبعدين تبدأ تعمل سيرش عن افكت اسمه كولر كي. تمام. نجيب الانجليش كولر كي اهو. تمام. وتبدأ تنزله على اللاير بتاعتك. تمام. وبعدين تختار اللون اللي انت عايز يتشال، وهيبقى فاضل بس معاك شوية حاجات كده تبدأ ايه تعملها بالشكل ده كده. لأ، خلي برضو كده سموث شوية. تعالى بقى نشوف الحركة في الآخر.
تبدأ تبقى عاملة معاك كده. ثواني، عايزين نحركها برضو بحيث انها ايه تتحرك مع الموتوسيكل. هنعمل لها بوزيشن، وبعدين طبعا الموتوسيكل معانا يبقى بالشكل ده، فاحنا عايزينها تبقى هنا. تمام، بوزيشن، نعمل كي فريم، وبعد ما تيجي لحد هنا ثانيتين كده هبدأ اعمل الكي فريم بتاعتي واشدها لحد هنا، وعايز انزلها لتحت شوية كده بالظبط يا صديقي. تعال نشوف بقى، هي بس محتاجة تبقى ايه، يعني احنا حتى ممكن نعمل حركة كده لذيذة. هي مش دي نفس اللير اللي انا اصلا كنت شغال عليها في الفيديو الاساسي، بس انا مش عارف هو الفيديو اللير الاساسية كانت فين، فمش لاقيها دلوقتي. فهنطبق بس نعرفك ازاي تعمل الحاجة دي. طبعا الجرين سكرين دي زي ما انا قلت لك، لو انت عايز تجيبها هتبدأ تجيبها من على اليوتيوب، تعمل سيرش بأي حاجة. يعني شوف الموضوع مثلا ممكن يتسمى بإيه، ممكن تعمل سيرش مثلا تكتب دخان موتوسيكل جرين سكرين، طبعا بالانجليزي او بالعربي ايا كان هتظهر معاك النتيجة يعني. تمام، ممكن نعمل بعد الموتوسيكل ما يقف كده، نعمل مثلا العجلة اللي ورا دي. تمام، نعمل يفضل مثلا ثانيتين كمان العجلة ايه، نعمل كده اللي هنا تبقى 3 مثلا. تعالى بقى نشوف كده تبقى بالشكل ده، اللي هو يبقى كده يعني، فاهمني؟ مش عارف هي واصلك الفكرة ولا ايه، ولكن هي دي الفكرة بتاعت الحاجة، وازاي تحرك الحاجة دي الفكرة الأساسية بتاعتها. وانت بقى يا صديقي بدماغك وفنك تقدر تطلع منها الإبداع اللي انت عايزه. اتمنى الفيديو يكون عجبك، واتمنى تكون استفدت. شكرا جدا ليك يا صديقي. متنساش تعمل لايك وشير وتشترك في القناة عشان تشوف كل جديد. وطبعا ده مش اول فيديو في القناة، احنا عندنا في القناة اكتر من 50 فيديو كلهم بيشرحوا حاجات عن الافتر افكت، ممتازين جدا كلهم. وشد حيلكم بقى معانا يا شباب، عايزين نوصل 1000 متابع ان شاء الله قريب. فشكرا جدا ليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.